راديو باب جديد. هيا وليان. ان شاء الله. لا، حاضرين بحول الله، لاباس وحاضرين، وتحضيرات نتاعنا مشات في نسق تصاعدي. البرنامج اللي حطه المدرب طبقناه بحذافيره، والحمد لله اليوم كملنا التحضيرات نتاعنا ب test نظن انه باهي. الفريق اللي باش نلعبوا ان شاء الله نجم نقولوا فريق مغمور، عندكم فكرة عليه ولا؟ عندنا فكرة بطبيعة الحال، عندنا فكرة عليه وعندنا تسجيلات المباريات نتاعو الاخرانية بالكل. الفريق عملنا كان في top، معناها قوي برشا عملنا، والسنة تراجع نوعا ما، ولكن نردوا بالنا وقعوا اذا كان نلعبوا بالامكانيات الحقيقية نتاعنا بحول الله لاباس. لي خدمة كبيرة مع فاروق ونصور رجع للمكان الطبيعي نتاعو اللي هو المنتخب باش. صحيح، يظهر لي مكانه الطبيعي في المنتخب. تعرف انت بالنسبة للمنتخب معناها ثم une liste élargie اللي تضم اربع حراس مرمى، bien sûr هذا اللي ظهر توا خذا بلاصته، خذا حقه معناها par rapport المجهود اللي قدمه منذ بداية الموسم. donc هذا استحقاق، وان شاء الله يواصل هكاك، وتبقى ديما الكلمة ديما اللي الفني المنتخب، واحنا هنا موجودين باش نخدموا المنتخب، معناها نحضروا soit joueur ولا gardien de but. de toute façon خدم على روحه وخذا بلاصته، وان شاء الله ربي يعاونه. الاستحقاق يظل سي عادل ما يرجعش كان الفاروق، خاطر شفنا الفاروق تعدى فترة صعيبة برشا، يظل ما رجع كان بخدمه مع سي عادل الزويته اللي عرف كيفاش يتعامل مع فاروق وعرف كيفاش يرجعه في الجو. والحمد لله، يظهر لي هذا واجبي. انا جيت انا للنادي الافريقي مش الفاروق بن مصطفى برك، ثم زملاء زاد كيف كيف خدمنا، يظهر لي عمل مثمر، عمل طيب، والحمد لله معناها النتائج بتاعه بدات تظهر. فاروق رجع المنتخب، عاطف الدخيلي كما ريتو اليوم معناها قدم مباراة محترمة جدا، اكد اللي هو منافس كبير مع فاروق بن مصطفى في حراسة شباك نادي الافريقي. donc à ce niveau-là je pense اللي لا خوف على شباك نادي الافريقي مع le jeune اللي عندنا غيث كيف كيف.